نتنياهو على كرسي الاتهام في مواجهة لوائح الاتهام التي وجهت إليه. نتنياهو على كرسي الاتهام في مواجهة لوائح الاتهام التي وجهت إليه. نتنياهو على كرسي الاتهام في مواجهة لوائح الاتهام التي وجهت إليه. في 3 قضايا فساد تشمل تلقي رشوة وخيانة الأمانة والتحايل. في 3 قضايا فساد تشمل تلقي رشوة وخيانة الأمانة والتحايل. في 3 قضايا فساد تشمل تلقي رشوة وخيانة الأمانة والتحايل. حيث قال للقضاة إنه يقر الرد الذي قدمه محامو الدفاع نيابة عنه ولا يعترف بالتهم الموجهة إليه. حيث قال للقضاة إنه يقر الرد الذي قدمه محامو الدفاع نيابة عنه ولا يعترف بالتهم الموجهة إليه. حيث قال للقضاة إنه يقر الرد الذي قدمه محامو الدفاع نيابة عنه ولا يعترف بالتهم الموجهة إليه. لكن المحكمة تبدأ قريبا بنقاش الأدلة بواقع 3 جلسات محاكمة كل أسبوع. لكن المحكمة تبدأ قريبا بنقاش الأدلة بواقع 3 جلسات محاكمة كل أسبوع. لكن المحكمة تبدأ قريبا بنقاش الأدلة بواقع 3 جلسات محاكمة كل أسبوع. إنها محاولة مكشوفة للإطاحة برئيس وزراء قوي من اليمين وتنصيب حكومة برئاسة لبيد، لكن انتصارنا سيكون أكبر. إنها محاولة مكشوفة للإطاحة برئيس وزراء قوي من اليمين وتنصيب حكومة برئاسة لبيد، لكن انتصارنا سيكون أكبر. إنها محاولة مكشوفة للإطاحة برئيس وزراء قوي من اليمين وتنصيب حكومة برئاسة لبيد، لكن انتصارنا سيكون أكبر. نتنياهو يحاول منذ اللحظة الأولى الادعاء بأن المحاكمة سياسية، لكنه خلافا للمرة الماضية. نتنياهو يحاول منذ اللحظة الأولى الادعاء بأن المحاكمة سياسية، لكنه خلافا للمرة الماضية. نتنياهو يحاول منذ اللحظة الأولى الادعاء بأن المحاكمة سياسية، لكنه خلافا للمرة الماضية. التي جاء فيها مسلحا بوزرائه وضجيج أنصاره وهاجم المحكمة وجهاز القضاء. التي جاء فيها مسلحا بوزرائه وضجيج أنصاره وهاجم المحكمة وجهاز القضاء. التي جاء فيها مسلحا بوزرائه وضجيج أنصاره وهاجم المحكمة وجهاز القضاء. منع هذه المرة أنصاره من الوصول وترك الساحة لمعارضيه كي يظهر كمن يلاحق سياسيا. منع هذه المرة أنصاره من الوصول وترك الساحة لمعارضيه كي يظهر كمن يلاحق سياسيا. منع هذه المرة أنصاره من الوصول وترك الساحة لمعارضيه كي يظهر كمن يلاحق سياسيا. لديه مصالح واضحة ويتلاعب بموجبها بكل شيء في فيروس كورونا وفي تقسيم الشعب. لديه مصالح واضحة ويتلاعب بموجبها بكل شيء في فيروس كورونا وفي تقسيم الشعب. لديه مصالح واضحة ويتلاعب بموجبها بكل شيء في فيروس كورونا وفي تقسيم الشعب. عليه التفرغ لمحاكمته في الفساد وأن يستقيل. عليه التفرغ لمحاكمته في الفساد وأن يستقيل. عليه التفرغ لمحاكمته في الفساد وأن يستقيل. لائحة الاتهام غير شرعية وكل التحقيقات تهدف للإطاحة به فقط.
لائحة الاتهام غير شرعية وكل التحقيقات تهدف للإطاحة به فقط. لائحة الاتهام غير شرعية وكل التحقيقات تهدف للإطاحة به فقط. قبل أسابيع من الانتخابات قد تلعب محاكمة نتنياهو دورا مؤثرا، حيث قد ينتهي به الأمر إلى السجن الفعلي في حال الإدانة. قبل أسابيع من الانتخابات قد تلعب محاكمة نتنياهو دورا مؤثرا، حيث قد ينتهي به الأمر إلى السجن الفعلي في حال الإدانة. قبل أسابيع من الانتخابات قد تلعب محاكمة نتنياهو دورا مؤثرا، حيث قد ينتهي به الأمر إلى السجن الفعلي في حال الإدانة. لكنه نجح في الإبقاء على شعبيته في 3 معارك انتخابية، وقد يكون كورونا اللاعب الأقوى في الانتخابات الرابعة. لكنه نجح في الإبقاء على شعبيته في 3 معارك انتخابية، وقد يكون كورونا اللاعب الأقوى في الانتخابات الرابعة. لكنه نجح في الإبقاء على شعبيته في 3 معارك انتخابية، وقد يكون كورونا اللاعب الأقوى في الانتخابات الرابعة. المفارقة بأن بنيامين نتنياهو يبقى مهددا بالدخول إلى سجن معسياهو الذي سبقه إليه سلفه أولمرت. المفارقة بأن بنيامين نتنياهو يبقى مهددا بالدخول إلى سجن معسياهو الذي سبقه إليه سلفه أولمرت. المفارقة بأن بنيامين نتنياهو يبقى مهددا بالدخول إلى سجن معسياهو الذي سبقه إليه سلفه أولمرت. لكنه يهاجم الجهاز القضائي الذي قد يكون خط الدفاع الأول عنه وعن مسؤولين إسرائيليين آخرين. لكنه يهاجم الجهاز القضائي الذي قد يكون خط الدفاع الأول عنه وعن مسؤولين إسرائيليين آخرين. لكنه يهاجم الجهاز القضائي الذي قد يكون خط الدفاع الأول عنه وعن مسؤولين إسرائيليين آخرين. في حال ملاحقته عبر المحكمة الدولية للجنايات. في حال ملاحقته عبر المحكمة الدولية للجنايات. في حال ملاحقته عبر المحكمة الدولية للجنايات.